التأمل الكامل. إن نوع التأمل الذي أدافع عنه في هذا الكتاب يسمى التأمل الكامل، لأنه يشمل جميع مبادئ الوعي التي يجب فهمها وتجسيدها. تختلف أشكال التأمل الأخرى التي يتم تدريسها عادة في أي مدرسة أو تقليد، لأن هذه تأملات عرضية تمارس في وقت معين من اليوم باستخدام أسلوب معين قبل مواصلة يومك كالمعتاد. هذا النوع من النهج مشابه لتعلم البيانو أو التنس. تأمل أنه كلما تدربت أكثر كلما أصبحت أفضل، في حين أن للتأمل العرضي فوائد. على سبيل المثال، يمكن أن يهدئ ويخفض معدل ضربات قلبك مؤقتاً، إلا أنه لا يزال محدوداً للغاية. في الواقع، الدقائق القليلة المخصصة للتأمل في اليوم لا يمكن أن تساعد في التغلب على سلسلة التجارب الفائضة خارج التأمل. إن زوال التأمل العرضي لا يفسد هذه العملية بأي شكل من الأشكال. في الواقع، هناك قدر كبير من البحث يثبت صحة هذه الممارسة. لا يمكن التشكيك في التأمل إذا سعينا إلى فهم سبب خسارتنا لمعركة تغيير الحياة الحديثة كما كانت متصورة منذ قرون، في مقابل الهدوء النسبي للأفراد الذين أمضوا وقتهم في المزارع والمعابد ومع العائلة. ولكن حتى في ذلك الوقت تم إدراك أن الانغماس التام في التأمل كان الحل النهائي للنزعة، وكذلك الطريق إلى الحرية. ثم تقسيم الحياة الهندية التقليدية إلى 4 مراحل، أو الأشرام والأخيرة، التي حدثت في نهاية منتصف العمر. كانت شكلاً من أشكال التقاعد المزدوج، من ناحية توقف الشخص عن العمل والالتزامات العائلية، ومن ناحية أخرى عزلت نفسها لتنسحب على نفسها وتتأمل. كان الانغماس التام أيضاً خياراً تم اتخاذه من قبل عدد قليل من الأشخاص الذين كانوا متخلفين بشكل طبيعي، والذين يتطلعون إلى وجود داخلي بدلاً من الحياة العائلية والمهنية. لكن أي من هذه النماذج لا يتوافق مع الحياة الحديثة ولا مع ولعنا الأخير بالروحانية الشخصية والسعي الذي أثارته في الكثيرين. في هذا الكتاب أود أن أذهب إلى أبعد من ذلك من خلال تقديم شكل من أشكال الانغماس الكامل ليس تقليدياً ولا روحياً بالمعنى الديني للمصطلح، والذي لا يتطلب منك التخلي عن وظيفتك. كما ناقشت للتو، يقدم La Conscience de Plénitude استكشافاً لآليات الوعي بهدف تطبيق هذه المبادئ في الحياة. بالنسبة للغالبية العظمى من الأشخاص الذين يحاولون التأمل من حين لآخر، من الجيد معرفة أن هذه الممارسة تقدم لمحة عن الصمت. يمكن أن يكون هذا مؤكداً بلا شك، لأن معظم الناس لم يمروا بتجربة دائمة من راحة البال. وحتى لو كان هؤلاء الناس يعرفون كيف يبدو هذا الصفاء الداخلي، لا يمكنهم استدعاؤه متى شاءوا، على الرغم من أنه من الممتع بشكل خاص الوصول إلى السلام الداخلي والهدوء أثناء التأمل. بمجرد أن نفتح أعيننا، ماذا يفعل العقل؟ يستأنف حياته كما يعرفها، سلسلة مستمرة من الهموم والرغبات والمطالب والواجبات والآمال والمخاوف. ومع ذلك فإن التأمل العرضي على الرغم من محدوديته يمكن أن يخلق الهدوء، وبالتالي فهو خطوة أولى نحو التحول العالمي. في أوائل الثمانينيات بدأت في ممارسة التأمل، وهو ما شكل نقطة تحول في حياتي. إذا نظرنا إلى الوراء، أتذكر طبيب بوسطن المرهق في الثلاثينيات من عمره، والذي غادر منزله قبل الفجر وعاد بعد غروب الشمس، ويبدو أن جهازه العصبي بحاجة إلى جهازه العصبي الخام لجرعته اليومية من السجائر والكحول ليعود إلى الهدوء. لقد تبنيت هذه العادات لأنه في ذلك الوقت كان كل الأطباء من حولي، ولا سيما الأطباء المتدربون والأطباء الشباب، لديهم نفس أسلوب الحياة. بدأت في أخذ لحظة 2 مرات في اليوم لممارسة تأمل المانترا البسيط
وفي غضون عام اختفت عاداتي السيئة تماما. هذه هي الطريقة التي اكتشفت بها بشكل مباشر نوع التغييرات القوية التي يمكن أن تحدث في حياة أي شخص. في السنوات القليلة التالية جعلت مهمتي تعليم التأمل لأكبر عدد ممكن من الناس. منذ ذلك الحين واصلت التدريس وتناولت تقنيات مختلفة. لقد تعلم عدد لا يحصى من الناس التأمل من جانبي، وعلى الرغم من أنني رأيت كل منهم لفترة وجيزة، كنت متأكدا من أعماق قلبي أن التأمل يمكن أن يغير حياتهم. لسوء الحظ أدركت أن هناك فجوة كبيرة بين إمكانات التأمل وتأثيراته الحقيقية. ترتبط هذه الفجوة جزئياً بحقيقة أن الناس لا يمنحون التأمل فرصة، يحاولون لفترة ثم ينتهي بهم الأمر بالتخلي عن تأملهم اليومي لأن أيامهم ممتلئة للغاية، سرعان ما يتخلوا عن ممارستهم. وأدعوهم أحياناً لمحاولة التأمل لكن ذلك لم ينجح، أو أنهم يبحثون عن فائدة محددة مثل خفض ضغط الدم لديهم، لكن الأمر يتطلب الكثير من الصبر من جانبهم للحصول على نتائج، مقارنة بتناول حبوب منع الحمل فقط. هناك أيضاً عوامل أخرى: استنكار العائلة أو الأصدقاء، احتمالاً أكثر شيوعاً منذ 30 عاماً عما هو عليه اليوم، لكنه لا يزال حقيقياً جداً، أو الخوف من التعرض لشخص غريب ومهمش، لأن المرء ينتقل من كائن واحد ساطع لآخر في السوق الروحي. أدركت أخيراً أن المشكلة كانت أعمق بكثير، وأن المشكلة لم تكن في طريقة الحياة الحديثة، ولكن في النفس المنقسمة التي قادت الفرد إلى تبني أسلوب الحياة هذا. لدينا جميعاً انقسام في النفس، كل يوم نرتدي أقنعة مختلفة اعتماداً على تفاعلاتنا. نحن مختلفون في المنزل والعمل، مع العائلة والغرباء، في خصوصية أفكارنا وفي الكلمات التي نستخدمها. عندما نتأمل يمكننا أن نشعر بقوى مختلفة معارضة داخل النفس. قرار بسيط على سبيل المثال اختيار خسارة 2 كيلوغرام يتحول إلى قتال بين أصواتنا العقلية والتي تمثل من ناحية ما نريد القيام به، ومن ناحية أخرى الأسباب التي تمنعنا من تحقيق ذلك، أي العادات، القصور الذاتي، الرغبات الاندفاعية، السلوكيات القهرية، عدم القدرة على مقاومة الإغراق إلى آخره. في النهاية تسود قوى الانقسام ويفشل النظام. لا يمكن لأي شخص خارجي أن يشفي نفس الشخص المنقسمة، وبما أن تلك الذات المنقسمة متأصلة فينا فلا يمكنها أن تغير نفسها أيضا. يتجاهل معظم الناس عبارة النفس المنقسمة أو النفس المقسمة، لكن ضع في اعتبارك إحدى عواقبها التي يعرفها كل منا: افتتاننا الجماعي بالشهرة. تقودنا وسائل الإعلام السائدة إلى الاعتقاد بأن نجوم السينما والمشاهير الآخرين كائنات خاصة تستحق الإعجاب. إنها لا تبدو جميلة فحسب، بل تتمتع كل منها بحياة حب مثالية ونمط حياة أكثر إرضاء. بالطبع الواقع مختلف تماما، والجانب الآخر للعملة هو عندما نتذبذب عندما نعلم بسقوط أحد المشاهير الذين تعاطوا المخدرات أو انفصلوا أو وقعوا في فضيحة. إنها نفس القصة دائما. يريد الناس حقا عبادة الأوثان، لكنهم ينتهي بهم الأمر إلى إخراجهم من قاعدة التمثال. من خلال عبادة المشاهير نعيش أحلامنا من خلال الآخرين، لأننا مجبرون على العيش مع أنفسنا المنقسمة. فإننا نعرض الكمال أي الاكتمال على المشاهير. نتخيل أن هذه الكائنات تتمتع بامتياز وأنه في مأمن من الواقع. في حياتنا هناك تقلبات مستمرة ولحظات من الملل والروتين الأبدي وقبض العادات السيئة التي لا يمكننا التخلص منها. يجب أن ندرك أن هذه القيود هي نتاج الذات المنقسمة. إن العيش بشكل غير مباشر في أحلام الآخرين لا يساعد حقا في التعامل مع أحلامه في الحياة، على عكس التأمل الكامل والرحلة التي يقدمها. لا تستطيع الذات المنقسمة والمشرذمة أن تشفي نفسها. سيستمر في الصعود والهبوط ومواجهة التناقضات الداخلية،
والارتباك والنزاع. إذا لاحظت نفسك بصدق فمن المحتمل أن العيوب التي تراها في نفسك الآن كانت موجودة منذ سنوات. إذا كنت تشعر بالقلق والاكتئاب اليوم فمن غير المرجح أن تكون هذه هي المرة الأولى. إذا كنت تنغمس في عادات سيئة مثل الإفراط في تناول الطعام فهناك ماض كامل من القرارات والإجراءات الصعبة. إذا كانت لديك ميول نفسية سلبية مثل أن تكون سريع الغضب أو الاستسلام بسهولة للآخرين أو الشعور بأنك ضحية فإن هذه الخصائص تستند أيضا إلى التاريخ. تستمر الحياة دون تغيير لأنه عندما تحاول محاربة عادة متأصلة بعمق هناك معارضة بين جانبين من الذات المنقسمة: الشخص الذي يريد التغيير مقابل الشخص الذي يرفض التطور بأي ثمن. بشكل عام لا يتولى أي من الاثنين المسؤولية وفجأة تستمر المواجهة.